عنوان حلقتنا اليوم نصيب ولا اختيار؟ كل ليان، عن جد انت من الناس اللي بيأمنوا بالحب قدر، ولا بتقولي هو قرار وبيجي مع الوقت؟ يا بلشتها دغري دغري. سلم، بس شو بدي أقولك، يمكن شوي من هون وشوي من هون. يعني إيه، الحب يخبطنا فجأة، بس كمان إحنا اللي منقرر نكمل أو نوقف. بس أوقات ما نحب الشخص الغلط وبتكون الروح مرتاحة، بس العقل عم يقول لا. صح، وهي هون العبرة. فيك تحب كتير بس ما يعني لازم تبقى. الحب مو دايماً كفاية. والله يا ليان، أوقات بحس إنه لو رجع فيني الزمن كنت حبيت بطريقة مختلفة، كنت اخترت بعقلي أكتر وسمعت قلبي أقل شوي. أنا العكس تماماً، كنت أتمنى أحب بلا خوف بلا حسابات. زمان كنت حذرة كتير، يمكن خسرت شي كان ممكن يكون حلو. يعني كل واحد فينا بيتمنى يرجع الزمن بس بطريقة مختلفة. أنا بدي رجع نفسي اللي كانت تضحك من كلمة، وإنتي بدك ترجعي تفتحي قلبك شوي. شايف؟ كلنا عم نركض ورا شعور راح. أوقات بنشتاق لحدا وأوقات بنشتاق لنسختنا نحن وقت كنا معه. هي الجملة لحالا بودكاست. بنشتاق لحالنا وقت كنا معا. يا الله شو صح. خلص اكتب لها story. بس عن جد أوقات منحب حدا بيعلمنا كتير بس بيوجعنا أكتر. وهون السؤال، كان لازم نحبن من الأول ولا نتفادى الوجع؟ إذا ما حبينا كيف رح نتعلم؟ كيف رح نعرف شو بدنا وشو ما بدنا؟ الحب هو المدرسة اللي ما إلها صف ولا جرس، وأوقات هو الامتحان اللي ما إله نتيجة تنج. بس ما بعرف، يمكن بالنهاية الحب ما بينسأل ليش، بينعاش. صح، بس قوليلي لو فيكي ترجعي لحظة واحدة مع حدا شو بتختاري؟ كنا سهرانين كل الليل، والساعة 6 كنا عم نحكي على السطح وما كان في شي مهم، بس حسيت الدنيا كلها واقفة. هاي اللحظة كانت حب بدون ما نحكي كلمة بحبك. أنا لحظة كنت ماشي لحالي وإجاني منها message، دير بالك على حالك. يا الله شو بسيطة، بس وقتها حسيت إني مهم لحدا. إيه، الحب ما كان دايماً ورد وقلوب، كان تفاصيل صغيرة ما بينحكوا بس بينحسوا. بتعرفي شو؟ يمكن الحب مش دايم، بس الذكريات هي اللي بتعيش، هي اللي بتضحكنا بعد وجع وبتوجعنا بعد ضحكة. بس أنا بعد كل هالحكي بعرف شغلة وحدة، إذا رجع الزمن ما كنت بغير كل شيء، حتى الغلط علمني. وأنا كمان، الغلط جزء مني والحب جزء مني، وكل مرة بنوجع بنرجع أقوى أو أهدى أو ببساطة أنضج. وكل مرة بنحب بنكتشف جزء جديد من حالنا، وإذا في شي حقيقي بيرجع ولو بعد وقت طويل. يعني بالنهاية الحب هو نصيب ولا اختيار؟ يمكن هو اختيار بنعمله بقلب اختاره قبلنا. حلوة هاي. طيب نحن اخترنا نكمل هالحلقة والمستمع اختار يسمعها لهون، هاد بحد ذاته حب. عنجد فشرت كل العلاقات، هالعلاقة الأقوى.